السلام عليكم ومرحبا بكم كاملين الخوت. الاكثرية ديال الاخوان راه كيسولوني، واللي لقيت كيفاش نجاوبو راه كنجاوبو، واللي لقيت كيفاش تخلي لي message نصوني عليه راه كنصوني عليه، ويسمحوا لي بزاف ديال الخوت. وغادي نبدا معكم في كيفاش تجي لكوريا سياحة. هذا سؤال معروف والاكثريه كيسول عليه، وبغيت ندير فيديو باش نشرح للاخوان والاخوات اللي بغاو يجيو لكوريا ولا يعيشوا في كوريا ولا يستقروا في كوريا. كوريا باش تجي ليها، بحال بالنسبة للناس اللي بغاو تجي سياحة، غنهضروا على الناس السياحة، وكاين الناس ديال القراية اللي بغاو يعيشوا هنا في القراية، وكاين الناس اللي كيتزوجوا مثلا كيتزوجوا بالكوريين اللي عندهم جنسية كوريه. الاكثرية كيسولوا على السياحة، وغادي نهضروا في ال plan ديال السياحة. الخوت دابا ال plan ديال السياحة انه الا بغيتي تجي لكوريا سياحة، ما بقاتش كما شحال هذه الوقيته اللي جاو فيها بزاف ديال الناس في 2019 من وراء كورونا، ما بقاتش، ولات كيطا واحد الفيزا الكترونية كتدخل كتعمر فيها المعلومات ديالك، ال passeport، تصاور باش كتخلصها. المهم الخلاص، باش قبل ما ننسى الخلاص باش كتخلصها بواحد la carte اللي كتكون كتشري بها من الانترنت، هذيك visa card. هذا مهم، هاد باش كتبغي تخلصها. كاينه هذيك الاكثرية اللي عرفت انا هي ديك shopping، ديال ال shopping اللي كاين واحد la carte كاينه في ال CH Bank. المهم ما علينا، هاد الكيطه هادي كتعمرها، ملي كتعمر الكيطه كدير المعلومات ديالك وداكشي ديالك، انت وتيسير الله، حيت الاكثرية ما كتخرجش ليهم، وكاين اللي عنده الزهر كتخرج ليه. من بعد اخويا ملي لا خرجت لك هاد الاخر ولا ما خرجتش لك، نقول عاوتاني في حاله ما خرجت لك، كتهز الوثائق وكتمشي تدفع في القنصليه ديال الرباط ديال كوريا الجنوبية اللي كاينه في الرباط في اكدال. مني كدير لك الوثائق ديالك وتيسرات لك الامور باش غادي تجي. اول حاجة ملي كتبغي تجي كتشوف الطيارة، والنصيحة للخوت ملي تبغي تجي تشوف الطيارة، ماشي انت صافي خرجت لك الفيزا غتبقى تقلب في les sites، تبقى تقلب هذاك الروبو ولا ال site ديال الطيارة بهذاك Skyscanner ولا الاخر، كيعرفوك باللي باغي تمشي لكوريا. ونزيدكم واحد القضية، كيعرفوا باللي هذيك النهار بزاف ديال الناس تيقلبوا باغي يمشيو لكوريا، كيطلع الثمن. يعني انت الا بغيتي تدخل على الاقل دخل شوف في ديك النهار، اما ديك النهار اللي غادي تقطع ولا شوف في ديك يومين 3 ايام، المهم غادي تشوف الوقيته اللي. اول حاجة ملي كتقطع الطيارة خاصك الا كنتي فيزا سياحة كتقطع اخويا aller-retour. ثاني حاجة انت قبل ما تقطع الطيارة هادشي وهذا خاصك تكون عندك واحد المعلومات على كوريا. شنو ماشي معلومات، ولكن انت فين غادي. مثلا انت نفرض انت غادي تمشي للمغرب، شي واحد جاي للمغرب، شي واحد ينزل في كازا، فين غادي؟ ما يسولك تقول ليه مثلا انت مغربي، تقول ليه فين غادي، ما يقول لك اخويا انا غادي لمراكش، انا غادي لاكادير، انا غادي لطنجه. تقول انت كيفاش غادي، انت شحال دوزنا 15 يوم ولا شحال، غادي يقول لك تنقز هنا وتنقز هنا. فهمتي ال plan باش نشرح لك؟ يعني اخويا مثلا انت جيتي باغي تمشي دوز الرحلة ديالك عا في سول، ما عندك لا غادي دوز 15 يوم ديالك في سول بلا ما تمشي، شتي 15 يوم يلاه تقدر دوزها في سول. حتى المرة اخرى الا بغيتي تجي عاد سير لبوصان، وتقدر تمشي لبوصان ولكن راه بعيد الحال، راه اما تمشي في الطيارة ولا غادي تمشي في ال train. المهم انا عطيتكم مع واحد بين قوسين باش نفهمكم شوية. بالنسبة اخويا الا بغيتي تجي غتكون شاد واحد الوريقه ديالك ديال النهار الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، المهم شحال ما غادي تجلس هنايا، غتجلس 10 ايام، غتجلس 15 يوم، كل نهار غادي دير فيه فين غادي تمشي. ولا كنتي غادي دير فيه ملي غتمشي، مثلا ها انت جيتي من سول من انشون، فين غادي تمشي؟ غدير مثلا لوطيل، غادي دير السمية ديال لوطيل والعنوان لتحت وكيفاش غادي تمشي، حيت هما ملي غادي يسولوك بلا ما ننقص لكم ونكمل لكم هذا الشيء هذا، العنوان فين غادي تمشي، عاوتاني ثاني يوم فين غادي تمشي، الباص، العنوان، عاوتاني الاثمنه، حاول دير حتى الاثمنه هكاك باش يعرفوك راك انت فاهم الاثمنه. غادي تقاد ديك الورقة ديالك كاملة، غادي تكون عارف شنو كدير، فين غادي، فين جاي. و les applications حتى هما تكون موجدهم، كاينين les applications، كاين يا ربي Kakao Maps، كاين Kakao Metro، كاينه Naver، كل واحد وعلاش كيحسب. هاد les applications هادو هما باش غادي تبقى تمشي في كوريا. هنا الناس راه ما كتعرفش l'anglais، ماشي كلشي، ولكن راه غتبقى تهضر مع بنادم يبقى حال فيك فمو، ما كيفهموش l'anglais، خاصك تهضر معاه بالكوريه وب l'anglais، وعندهم واحد l'anglais Korean English، حيت دابا غيقدر هو يقول لك شي حاجة ب l'anglais هو كي انت ما غتفهموش. بحال دابا هما بزاف الحروف ما تعرفوش يقولوها، بحال دابا. غيقول لك change، غيقولش لك هو change، يقول لك تشينجي، فهمتي؟ فيزا ما تيقولش لك هو فيزا، كيقول لك بيزا، فهمتي؟ بيتزا عاوتاني ما غاديش تفهموا، يعني قلت لكم ما غاديش تفهموا الكواره بالنسبة ملي غادي تدخل لداخل، فهمتي؟ ملي غادي تدخل لداخل. اما l'anglais اخوت راه غادي تنفعك في المطار، في l'anglais راه كتنفع في المطار في حاله سولوك. كما قلت لكم الخوت، ملي كتجمع هذيك الوثائق ديالك وانت على اساس راك جاي touriste، راه كاين اللي كيتم جاي touriste وجايب معاه فاليزا وداير فيها بزاف د الحوايج. وهنا مع العلم هنا راه كاينين الحوايج رخاص، بحال هكا الحوايج هكا اللي بغيتي تبدا تشري الحوايجات وداك الشيء، ما تمش جايب جوج بالز وجاي، راك انت جاي touriste. حتى الا شافوا ديك ال bagage ديالك وداك الشيء غيقولوا هذا راه جاي touriste. اما الا شافوك جايب جوج بالز وجايب شكاره وجايب العجب المعجب، راه يقولوا هاد خونا هذا واقيلا باغي يحرق هنايا. مني اخوتي كتجي كتقطع، نرجعوا للمغرب، كتلقى ال ticket ديالك كتقطع. اول حاجة نقول لكم الخوت، الا لقيتي سميتو الطيارة مثلا مع 9 ديال الصباح، راه خاصك تكون تما في المطار بكري. شوف شي واحد اللي يديك من عائلتك ولا سير انت مع ديك 12 ديال الليل بات تما. المهم خاصك تكون تما بكري، حيت راه من البوليس غيدوزو، غيديرو check-in، غيسولوك وكذا وكذا. وهادي ماشي كيسولوك ولكن كيديروا ديك الاجراءات ديال المطار، التقلاب وداك الشيء. خاصك تكون انت تما، ماشي تقدر هكاك تكون عندك شي plan ولا شي حاجة وتبقى معطل. المهم انت ديك الساعة كتشوف على حساب الطيارة اللي غادي تقطع فيها، كتشد مثلا من كازا لقطر ولا من كازا للامارات، وكتوصل تما وكتلقى l'escale. وحاولوا ملي تكون كتقلب على الطيارة شوف l'escale. l'escale اللي ما كيعرفش شنو هو l'escale، هو l'escale ملي كتجلس كتعاود تشونجي لطياره واحدة اخرى، كيكونوا فيها 2 سوايع، كاين اللي كتكون فيها 4 سوايع. الا مشيتي لقيتي شي وحده رخيصة وما تسوقتيش، راه كتكون l'escale تقدر تلقى يومين، تقدر تلقى نهار وانت في ديك البلاد، مثلا في قطر ولا في الامارات وانت جالس، فهمتيني؟ حاولوا تقلبوا على l'escale اللي تكون فيه مثلا 10 سوايع هكاك وداكشي. ايوا سيدي، وسهل عليك الله وخرجت لك الفيزا وشديتي الطيارة وبغيت وصلتي لكوريا. ملي كتوصل لكوريا كاين جوج حوايج، وكاين بزاف ديال الناس سولوا شي وحدين وقال ليهم هكذا وداكشي اللي تيقولوا في انا خويا طق باق دخلت ما هضراش معاه. اي انا مني وجبد انا اول خطره باش جيت touriste لكوريا، سبحان الله، طق طق انا دخلت وما كيسحبش ليا. ومع العلم انا كانت معايا واحد الكورية كتسايني برا، موجد كلشي وما هضروش معايا، فهمتيني؟ ولكن الخوت نقول لكم بالنسبة للناس اللي ما تيسرتش ليهم، كتوصل عند ختنا عاد كدير ال passeport ديالك بحال هكا، كتبريك على واحد الاخرى، كتجي عندك تقول لك follow police، كتقول لك سير لواحد المكتب، كتمشي مع داك البوليسي، كيدخلوكم واحد كيكون هو sécurité بحال ديال البوليس هذاك، المهم ديال l'immigration. كيدخلوا كيبقاو يسولوا فيك، تقدر حكا يا ربي هذيك ختنا اللي كاين تما تقدر تبقى تسولك، انت خاصك تكون كتبتسم. مع اول حاجة ملي تدخل تما كاينه ما تبقاش تفرطس. والنصيحة لبسوا شي حوايج اللي يكونوا simples ونساع عليك داك اللباس ديال الاخر، جيب شي قويميجه هكا، شي حاجة اللي كتبان عليك راك انت جاي touriste. ما تجيش باش تحاسن، ما تجيش مشبوش، شي لحية كبيره. هما واحد القضية هنا راه اللحية كيكرطوها، راه هنا بحال دابا انا هنايا راه تيقول لك راه ما مهليش في راسو، فهمتي؟ يعني هو جي مستيكي على الحاله، عرف كيفاش تهضر، الضحيكه، 안녕하세요، فهمتيني؟ كتكون déjà انت جاد شي نويطات 감사합니다، فهمتي؟ ديك الشكران، فهمتي؟ كتضحك معاها، كتقدر تقول لك انت علاش جيتي لكوريا، غتقول لها ب l'anglais انا راه جيت كذا وكذا. تقدر تسولك فاش خدام، يا بغات علاش قالت لها، حيت هذيك ختنا راه بغات غتصنت يديروا معاك البحث لداخل. كاين اللي دغيا كيضحك معاها وكيتهضر معاها بحال هكا وكيحترمها. وهنا ملي تبغي تعطي شي حاجة للكوريين راه ماشي كتمد لها هكا، ولا راه على الاقل مد لها بجوج يدين، ضحك معاها، هي غادي تقول راه هاد خونا هذا راه مؤدب، يعني راه كيتفرج فينا وعارف الثقافة ديالنا وكذا وكذا. في حاله اخويا قالت لك تبع البوليسي، سير مع البوليسي. ملي غادي تتبع مع البوليسي راه غادي يدخلوك لداخل، غيجلسوك وراه كيراقبوك، هما راه كيشوفوك. الا كنتي كتعرف مثلا شي واحد هنا، شي واحد déjà هنا داير اللجوء ولا حارق ولا شي حاجة، وكنتي déjà كتهضر معاه في التليفون، راه ما خاصكش تهضر معاه. هذا باش نكونوا فاهمين، حيت الخوت انت على اساس جاي touriste راه خاصك تتفادى المغاربة ولا تتفادى شي واحد اللي déjà كاين هنايا وداير اللجوء ولا داير سميتو ولا حارق ولا شي حاجه، حيت الا عرفوك باللي راك انت جاي عند داك السيد غدير فحاله، وانت على اساس راك انت جاي touriste. تفهمنا؟ كتجلس تما راه كتكون كاميرا تيقابلك، بقيتي كتفرطط انت عادي، جلس عادي هكاك، هضرات معاك غتقول لك علاش جيتي مثلا كوريا، غيهضروا معاك ب l'anglais، خاصك تجاوب ولد عمي ب l'anglais، خاصك تجاوب ب l'anglais حيت تنفعك l'anglais. غيجيبوا لك مترجم، مترجم ولد عمي راه غادي يخربقك، غتسولك علاش جيتي لكوريا. انا لالا جيت لكوريا حيتاش كذا وكذا وكذا وكذا، فايت مشيتي شي دولة، اييه فايت مشيت لشي دول، طن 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 طن، فين بلايص اللي بغيتي تمشي هنا لكوريا، فين اين بلاصة، ها هي باغي نمشي l'hôtel فلان فلاني، العنوان غتقراه ليها، ها العنوان طن طن، فاش غادي تمشي، غنمشي في هذا الباص ولا في ال subway. غتقول لك مثلا شحال هي العملة ديال كوريا والعمله ديال الوان شحال، غتقول لك شحال جايب معاك ديال الفلوس، غتقول لها مثلا جايب معايا 2 المليون ولا مليون ونص، وها شحال الفلوس اللي عندي عاوتاني في visa carte. اييه شحال انت غادي، انت عاوتاني الفلوس اللي غتجيب ماشي انت غتجيب معاك مليون ونص وداير لهم غتجلس الشهر هنا، ما يكفيكش. انت اللي غتكون انت مخلص l'hôtel ديالك. ونقول لك واحد القضية، راه l'hôtel خاصك تكون م réservé ومخلصه، حيت راه غادي تصوني على l'hôtel وتقول لي واش هاد l'hôtel مخلص، قلت لها راه مخلص ناضي راك مزيان. كتشوف لك l'hôtel يقدروا هكاك تقول لها فين غنمشيو فين غنجيو شحال غنجلس، تقول لك واش كتعرف شي واحد هنا، واش كدير انت، خاصك حيت حنا راه كنعرفوا ضروري كتبغي تشكر كتعرف شي مغربي هنايا، كتكون كتبغي تجي لكوريا كتسول على شي مغربي هنايا ولا شي مصري ولا شي واحد عربي. هذاك راه ما خاصوش اخويا يكون داير كما قلت لكم، ما يكونش هو déjà داير شي حارق ولا مخالف القانون هنا ديال كوريا، وانت على اساس جاي touriste راه غتمنع. تقدر كتعطيك واحد الورقة، لا ماشي تقدر، كيعطيوك واحد الورقة كتسني فيها باللي انت باغي انت كتقول لهم انا قلبوني ديروا اللي بغيتو، زعما قلبوني وديروا معايا البحث وكلشي. راه يقلبوا لك التليفون، التليفون اخويا اي حاجة فيه مشكوكه راه خاصك تحيدها، راك انت فاهم. راه يقدروا يديروا plus 82 طلع النمرة ديال شي واحد، هنا بالنمره راه كيجبدوا خونا فين ساكن وشنو سميتو وجنسيتو، ها النمرة ديال التليفون. يعني الا كانت عندك déjà شي نمره ديال شي واحد براني حيدها، الا كان شي كوري ماشي مشكل. وهذا الكوري هذا ونسيت ما قلت لكم، الا كنتو كتعرفوا شي كوري، بالنسبة لك كنتو كتعرفوا شي كوري بغيتو تجيو عنده بلا ما يبدا يصيفط لكم في هذيك عام كيطا، غادي يكتب visite بحال راه جاي زيارة عندك، العنوان ديالو، نمره التليفون ديالو، راه الاكثرية كتخرج ليه بلا ما دير الاخر. وانت خاصك تكون داير الخدمة ديالك وداك الشيء. المهم انت الا كنتي جاي شي واحد هكا راه كتصوني عليها عند ختنا بلا ما تدخل للبيرو، عاد تصوني عليها تقول لي واش فلان جاي عندك، يقول لها صافي كتعطيك الفيزا كتدخل. نكملوا، يقلبوا لك اخويا التليفون، يقدروا يقلبوا لك الباليزه، يقلبوك تما كاينه، ماشي يقلبوك ولكن يقلبوك ويديروا معاك البحث. انت الا كنتي مرعوب كتبان فيك مرعول وشاد التليفون وكتصوني لداك خوتنا خويا راه داروا عطاوني واحد الورقات، عطاوني، راه كيعطوك واحد الورقات كيقولوا عاوتاني عمرهم. هاد الورقات شنو كيكون مكتوب فيهم؟ اسئلة ساهله واسئلة تقدر تخرج عليك الا ما كنتيش دماغ وما فاهمش وما فهمتيش السؤال. هاد الاسئلة اللي كتكون كيعطيوك غتقول انت او حتى انا جيت touriste وكيعطيوني هاد الاسئلة، علاش؟ هاد الاسئلة شنو كيكون مكتوب فيها؟ كيكون مكتوب فيها مثلا شنو سميتك، واش انت déjà تشديتي في الحبس في بلادك، واش كتناول المخدرات، واش انت فايت درتي شي جريمة، واش كتعرض لشي حاجة في بلادك، واش انت باغي تطلب اللجوء، واش انت راه خاصك تكون شي non non non. ونسيت ما قلت لكم راه كيعطيوكم حتى واحد الورقات في المطار في الطيارة الفوق باش تعمروهم، حاولوا حتى هما تقلبوا عليهم، ساهل داك الشيء. كترجموا تيقول واش فايت زرتي شي دولة من هاد الدول هادي اللي تيكون فيهم كيكونوا المرض، واش عايش مع الجمال، واش عايش مع الحلوف، واش يكون فيك شي مرض معدي. مني كيعطوك ديك الوراق كتعمرو كتعطيهم ليهم، الاكثرية كيعطوه الرفض، كيقولوا ليه ترفضت لك اخويا الدخول لكوريا. انت ما تكونش عاوتاني خويا انا جاي عاد ودير لهم الروينه تما، لا، كتقول لهم بغيت ندير شي استئناف، عطاوني شي حاجة، علاش انا غادي فهمتي؟ كيعطوك واحد الاستئناف وكتحاول تكتب لهم وتبدا عليهم تما، عليهم انا راه جيت خاسر فلوسي وكذا وكذا، اللي كنزور هاد البلاد هادي، وانا راه كتعجبني الثقافة والافلام ديالكم وهادي وكذا، وانا جاي باغي نصور هنايا شي حاجة ولا كذا وهادي وهادي، وكيقدر الله يطلب التيسير. في حالة اخويا باش بلا ما نصدمك، راه كاين الناس اللي كتدخل كتسهل عليهم الله، وكاين الناس اللي ما كيكونوا ما مسوقينش ما عارفينش. بالنسبة لما كنتيش عارف l'anglais غتلقى مشكل، غيجيب لك واحد المترجم يبقى يقول لك السلام عليكم، وعليكم السلام، لماذا تريد ان تاتي الى كوريا؟ والاخر تيقول لك هكا وكتسمع في الاخر تيقول لك حيد انت كيفاش غدير تدخل وانت ما عارف حتى l'anglais، كيفاش غدير وال maps خاصك تكون عارف ال maps وداكشي. في حاله الا ما قبلوكش اخويا راه كتخرج، كيهبطوك واحد البلاصة غادي. كيلقى بنادم تما، كاينه à gogo، كتلقى الفلبينيين، كتلقى الرواسه، بنغلاديش، الهنود، الجنسيات الرواسه، الشناوه لتحت باش يرحلوهم، ما قبلوهمش يدخلوا. وحنا ما نتمنوا من الله الناس اللي غادي يتفرجوا في هذا الفيديو حتى واحد ما يطيح في هذا ال plan هذا، حيت اخويا الا بغيتي تجي لكوريا خاصك تكون دماغ، حيتاش هما دابا الكواره ملي كيبغيو مثلا يمشيو لشي دولة راه كيقراو على ديك البلاد، كيقراو عليها بزاف، ماشي تيقراو ولكن تيكون عندهم معلومات فين غيمشيو، الطوبيسات اللي غيمشيو، البلايص اللي خطر عليهم كذا وكذا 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 وكذا. so انت خاصك بحال هكا، راه ماشي اليوم عرفتي كوريا وبغيتي تجي touriste كوريا قطعت جيتي كيسحاب لك ساهله، وما تنساش عندك كيسحاب لك هما كيتشابهوا هكا وتقول راه باقي ندوز عليهم، راه ما دوزاش عليهم اخي، دوزوها عليهم شحال هادي دابا لا، فهمتيني. وملي كتخرج ملي كتعطيك كيطبعوا لك كيعطوك واحد sticker كيلصقوها لك في ال passeport، هذيك هي الفيزا، راه ما كاينش شي حاجة اخرى. كتخرج كتحل لك الباب وكتخرج. الا كنتي كتعرف شي واحد راه غادي يجي يديك، ما كنتيش كتعرف شي واحد راه كدوز. واحسن حاجة ما تستعملوش الطاكسي، كاينين الكيران الحمرين ديال الباص، سير انت صرف شي حاجة ديال الفلوس تما، صرف واحد $100 ولا شي حاجة باش تقضي، وشري واحد la carte غادي تحتاجها ضروري، la carte ديال الباص. وهنا la carte ديال الباص مشات T-money، هذيك la carte غتمشي بها في ال train وغتمشي بها في الباص وغادي تمشي بها في بغيتي تشري بها نيت هي تشارجيها، تمشي عا كتعطيها ليهم كيتقطع منها الفلوس فابور، يعني ماشي فابور ولكن ملي كتبغي تشري بها شي حاجة ما كيكونش شي اقتطاعات اخرين من غير ديك الفلوس اللي حطيتي فيها، كتمشي كتشريها من السيو. خاصكم باش تعرفوا هاد المحلات خاصكم نتوما تعرفوهم، كاين السيو، كاين هذيك 7-Eleven، كاين شنو واحد اخر مشاو ليا مع عقلي Ministop، بزاف ديال الايمارت كيكونوا هنايا بحال الحوانت، هادوك فيهم لو بغيتي تشارجي la carte ديال ال subway، فيهم لو بغيتي المهم انت بالنسبة للناس اللي معايشين هنا ملي غيحتاج انت ك touriste هادشي اللي غتحتاج. صافي راه كاين ال subway كتعرفوا، وخاص يكون عندك les applications اللي قلت لك كيفاش ال subway. ال subway راه ساهل، راه ماشي صعيب، انت خاصك تخدم شوية دماغك وتكون كتقرا البلايك كيفاش تمشي وكيفاش تجي. وبالنسبة للناس اللي بغات تمشي مثلا لسول ولا بغات تمشي لشي بلاصة فين كاين لوطيل ديالها، راه كتستعملو Kakao Maps، وكيكون واحد ال car برا، كيكون واحد ال car كتخلص واقيلا شي 10,000 وون، يعني تقريبا شي 80 60 درهم 70 درهم تقريبا، حيت دابا العملة طاحت. وبالنسبة للناس اللي بغاو يجيو لكوريا في هاد الوقيته راه العملة طايحة، راه مزيانه لك، فهمتيني، راه مزيانه، غادي تجي غتسركل بخير، العملة راه ماشي فحال شحال هادي. وهذا مكان، وكنتمنى نكون عطيتكم بزاف ديال الحوايج، ولا نسيت شي حاجة ولا بغيتوني شي حوايج ما بغيتي تسولوا عليها ولا شي حاجة، حاولوا تخليو commentaire، راني غادي نجاوب اي واحد خلى لي commentaire. وهذا مكان، والله يسهل على الجميع. واحسن حاجة هي الخوت هي تخرج تضرب دويره برا المغرب، راه كاين ما يدار. وكوريا راه واحد كوريا راه واحد الدولة اللي مني غادي تجي touriste ولا شي حاجة ما كاينش لي هذيك الدولة اللي نقدر نقول لك 100% safe، يعني بنات ولا دراري الا بغيتي تجي لكوريا راه ما تخافش، ما كاينش اللي هذيك اللي شفرك اللي كريسيك، من غير الا طحتي في شي احتيال هكا في الانترنت ولا شي حاجة كتكون كوريا ماشي مسؤولة عليه. وهذا ما كان، ونهاركم مبروك والله يسهل عليكم وتهلاو.